الناس منكم سمعوا على اتفاقية اكس ليبان او معاهدة اكس ليبان، ولكن ما فاهمين شنو واقع. هذه المعاهدة هذه فيها تبع المغرب وتبعوا المغاربة، وهي المعاهدة اللي تناقش فيها الاستقلال ديال المغرب سنة 1955، واللي فيها فرنسا فرضات شي حوايج على المغرب كشروط باش تخرج لكم من البلاد، والمدة 100 عام من سنة 1955 حتى 2055. غادي تستافد فرنسا من السكك الحديدية ومن عائدات طريق السيار، وغادي تستافد من 50% من عائدات المعادن والفوسفات، بينما الميزان المغربي ديال المغرب كتدي 20% وحتى 30%، الله اعلم ما عرف شكون كيديها. كتستافد سيدي فرنسا من عملية توزيع الماء والكهرباء عن طريق ليديك، ريدا، امانديس وغيرها. وتستفيد فرنسا كذلك من 50% من قطاع الاتصالات، وكذلك فرض اللغة الفرنسية في مناهج التعليم باش من بعد غتدي لك الاطباء والمهندسين و كاين حوايج اخرى، وما خفي كان اعظم. وتحياتي للمعتقلين السياسيين في المغرب.